السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نطرقوا ان شاء الله الدرس ديال لاتوم اي لي زيون. اتوم اي ايون يعني الذرات والايونات. دونك بالنسبه لهذا الدرس الثاني اللي عندكم في المقرر اتوم اي ايون، دونك الذرات والايونات. غادي نشوفوا ان شاء الله بريزونطاسيون بالنسبه لهذا الدرس هذا. دونك اول حاجه بعدا غادي نديروا واحد المقدمه بالنسبه لهذا الدرس. عندنا introduction. قالك لو كور est constitué de plusieurs matériaux. حنا في البروميير كور شنو شفنا الدرس ديال لي ماتيير وديال لي كور، يعني لي ماتيريو وديال لي زوبجي. قلنا اوبجي راه بحال اوبجي، ممكن نقول اوبجي ممكن نقول كور بحال. دونك قالك لو كور est constitué de plusieurs matériaux، يعني هذاك الجسم هذا مناش كيتصنف اولا مناش كيتصنع، كنصنعوه من بزاف ديال لي ماتيريو ديال المواد. قلنا هادشي اتفقنا عليه في الدرس الاولاني، وقلنا بان الكور هو اللي كيتصنع من بزاف ديال لي ماتيريو. واضح؟ دونك هادشي اللي شفنا هنايا. قالك لو كور اي كونستيتوي دو بليزيور ماتيريو، هذاك الاجسام اللي كاينين اللي كنشوفوهم في الحياه اليوميه ديالنا راه كيتصنعوا من بزاف ديال لي ماتيريو. واضح؟ قالك لو ماتيريو اي كونستيتوي دو بليزيور موليكول، هذاك الماتيريو هذاك راه كيحتوي على بزاف ديال لي موليكول، دو بليزيور موليكول. الموليكول هي الجزيئات. دونك حنا دابا تعرفنا على لو كور الجسم كيفاش كنحصلوا على الجسم. كنحصلوا على الجسم انطلاقا من واحد المواد. هادوك المواد هادوك بدورهم راه كيحتويو على بزاف ديال لي موليكول، على بليزيور موليكول. وبالنسبه لهذيك لا موليكول اللي هي جزيئه، مالها هي براسها كتشكل انطلاقا من بزاف ديال لي زاتوم، de plusieurs atomes. Donc la molécule est constituée de plusieurs atomes. و l'atome est constitué de. دابا هادشي اللي غنشوفوه ان شاء الله اليوم في الدرس. حنا دابا عرفنا بان لو كور est constitué de plusieurs matériaux، وشفنا لو matériau est constitué de plusieurs molécules، وشفنا لا موليكول est constitué de plusieurs atomes. دابا غنشوفوا l'atome مناش كتكون. واضح؟ بالنسبه لهذا الشيء كنظن راه واضح. يعني ملي كنهضروا على اتوم نتوما دابا ربما غتبان لكم اتوم شي حاجه كنقراوها وصافي، ولكن هاد لاطوم منين جات؟ هاد لاطوم فين كاينه؟ واضح؟ هاد لاطوم كاينه في واحد الموليكول، وهذيك الموليكول فين كاينه في واحد الماده، وهذيك الماده شنو كنديروا بها؟ كنصنعوا بها واحد الجسم. هادشي اللي خصكم تعرفوا. راه هادشي علاش بالنسبه لكم الفيزياء كيجيكم عقده، لان نتوما اصلا ما كتقربوش من الواقع ديالكم، من الحياه ديالكم. دونك قلنا في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا هاد لاطوم هادي مناش كتكون. قلنا الجسم كيتكون ليا من بزاف ديال لي ماتيريو، بزاف ديال المواد. هاد لي ماتيريو كيتكونوا لنا من بزاف ديال لي موليكول، والموليكول بدورها كتكون ليا من بزاف ديال لي زاتوم. وهاد لاطوم هي اللي غنشوفوها دابا مناش كتكون. دونك غادي نشوفوا بالنسبه لهاد البارتي هادي او هاد الدرس هذا غنشوفوا فيه دو بارتي. عندنا فيه لي زاتوم اللي هما اللي قلنا اننا غنشوفوا علاش كيحتويو هاد لي زاتوم، وعندنا فيه لي زيون. بالنسبه لي زاتوم شنو خصنا نعرفوا؟ بالنسبه لي زاتوم قالك كونيتر لي كونستيتيون د لاتوم. هذه اول حاجه خصنا نعرفوها، غنعرفوا شنو هما مكونات ديال هاد لاتوم، مناش كتكون هاد لاتوم. لاتوم قلنا هي الذره، مناش كتكون هاد لاتوم هادي. ثاني حاجه اللي غادي نشوفوها ان شاء الله في هاد الدرس كونيتر لا نوتراليتي الكتريك دو لاتوم، يعني غنشوفوا المحايده الكهربائيه ديال الذره هذه خصنا نعرفوها. وثالث حاجه خصنا نعرفوا كونيتر لا سيغنيفيكاسيون دو نيميرو اتوميك زد. خصنا نتعرفوا على شنو هو لو نيميرو اتوميك زد، شنو كيعني لنا التصنيف ديال هاد لو نيميرو اتوميك. لو نيميرو اتوميك زد هو العدد الذري، كيتسمى باللغه العربيه هو العدد الذري. بالنسبه لي زيون غنشوفوا لي تيب دي زيون. شنو هما لي تيب ديون؟ يعني شنو هما الانواع ديال الايونات اللي غادي نلقاو. واضح؟ كونيتر اي كلاسي لي زيون اون نيون مونو اتوميك اي اون نيون بولي اتوميك. غادي نعرفوا شنو هما هاد لي زيون، شنو هما لي زيون، وغادي نصنفوا هاد لي زيون لاياش الايون مونو اتوميك
والايون بولي اتوميك. يعني شنو كنعنيو هنا؟ يعني غادي نتعرفوا على هاد الايون، بالعربيه كيتسمى ايون، بالفرنسيه كيتسمى ايون، وغادي نصنفوه واش ايون احادي الذره ولا ايون متعدد الذرات، واش ايون مونو اتوميك ولا ايون بولي اتوميك. واضح؟ دونك الدرس كامل هادشي اللي خصنا نعرفوا فيه. الا عرفنا هادشي رحنا فهمنا الدرس كامل. دونك غنشوفوا بالنسبه لي زاتوم، غنشوفوا لي كونستيتيون د لاتوم، وغنشوفوا لا نوتراليتي الكتريك دو لاتوم ولا سينيفيكاسيون دو نيميرو اتوميك زد. وبالنسبه لي زيون غنشوفوا لي تيب ديون، وغنكلاسيو ونتعرفوا على لي زيون نكلاسيوهم فياش في ايون مونو اتوميك، يعني فوقاش كيكون عندنا ايون مونو اتوميك وفوقاش كيكون عندنا ايون بولي اتوميك، يعني فوقاش كنسميو بان هذا ايون مونو اتوميك وهذا ايون بولي اتوميك. كنظن هادشي واضح.